السلام عليكم أحبائي، رجعت لكم بالوصفة اللي وعدتكم بها المرة اللي فاتت. إن شاء الله تكونوا جربتوا قشور الكنتالوب اللي هي قشور البطيخ المعسلة. أنا هخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. وأنا عسلت كمان قشور البرتقال، ونكونوا محتاجين فيها لوز مطحون. المفروض الوصفة هي حلوى مشهورة فرنسية بتتعمل بس يعني فرنسا. طعمها لذيذ جدا، يعني أنا بنعشقها، نموت فيها بزاف. هي المفروض فيها سكر بودرة، سكر ناعم، بس أنا نديرها من غير سكر لأن يعني هذه القشور معسلة، البرتقال معسل، وكمان هيكون في طلاء، يعني هيكون في من على وجه الحلوى غطاء بالسكر الدائب. الحلوى هي هذه اللي راكم شايفينها في الصورة، اللي هي الكاليسون ديكس. تتعامل في مدينة في اكس ان بروفنس في فرنسا. ونكون محتاجين اوراق اسمه ورق الازيم، بيتباع في كل يعني الاماكن بتاع الحلويات او على امازون. هو يعني مش الثمن بتاعه مش غالي، ومعمول من فارين دو بوم دو تير، يعني من نشا البطاطس، ماء وزيت طبيعي. فهو قابل للاستهلاك، يعني الورقي ممكن الانسان يعني في الاخر معمول عشان يتاكل، يعني مش زي ورق الزبده هنيجي نشيله، لا احنا هناكلوه. طبعا الطريقة بتتعمل في مصانع كبيرة ومجهزة ب يعني آلات. أنا هنديلكم طريقة سهلة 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 جدا، إنكم تاخدوا قالب. أنا عندي القالب هذا تاع الكاليسون، ولكن انتم ممكن تاخدوا اي قالب، اي قالب عندكم. ولو لقيتوا قالب يشبه لهذا الحجم هذا الشكل احسن، ولو ما لقيتوش استعملوا اي قالب عندكم، مدور، مثلثات، قلوب، اي حاجه. كما راكم تشوفوا خدت هذا الورق وقطعته على الشكل، يعني رسمت شكل واحد وبعدين خدت هذا الشكل وحطيته على في الورقه كذا كذا مره وقصيته. هيبقى معايا واجد في منطقة ملساء، وفي منطقة محببة شوية. المنطقة المحببة هي اللي هتكون عليها الحشو، واللي يكون ملمسها من هكا كده ناعم هي اللي تكون من تحت. خلاص غادي نوري لكم المقادير ان شاء الله. ملاحظة على قشور البرتقال، هي المفروض ما عملت لكمش الوصفة لأنها موجودة بكثرة بكثرة على اليوتيوب، ولكن لو عاوزين بسرعة يعني نقول لكم الطريقة. أخذت قشور البرتقال، قشرتها، قصيتها يعني شرائح صغيرة، شلت منها الطبقة البيضاء. حطيتها تغلي 3 مرات، يعني أول مرة ورميت الماء، تاني مرة ورميت الماء، تالت مرة ورميت الماء عشان هديك المرورة، نتخلص من هديك المرورة. تالت مرة حطيت معيار سكر ومعيار ماء، وسبتهم خليتهم على نار هادية لحد ما تعسلوا معايا. غادي نوريلكم برك طريقة بسرعة كيفاش تشيلوا هداك القشر الأبيض اللي يدي مرورة في البرتقال بسرعة بطريقة سهلة بملعقة. ها عندنا قشر البرتقال، تاخدوا ملعقة ونجي نشيل كما راكم تشوفوا بالملعقة كل هذه الطبقة البيضاء اللي تكون فيها يعني المرورة، طريقة من غير سكينة ومن غير تضييع وقت يعني طريقة سهلة سهلة جدا. ممكن تطلبوا من أولاد تاعكم يعملوها، أو الزوج تاعك يساعدك، يعني طريقة ما فيهاش تعب، ولكن تاخد حتى ما تاخدش وقت، يعني ممكن تكوني لاهية بحاجة تانية، يعني أولادك يعملوها حاجة ممتعة. خلاص، وتشيلي كل هذه الطبقة البيضاء، لازم كل الطبقة البيضاء تتشال. ننزل على الطبقة البيضاء، انا نعمل بسرعة باش نوريلكم، لكن انتم خدوا وقتكم. خلاص تبقى معانا هذه الطبقة،
رفيعة، هي نقطعها شرائح ولا مربعات ولا اللي حبيتوا، وتعملوها بالطريقة اللي حط 200 جرام من البطيخ، حوالي 50 غرام من البرتقال المعسل، نحطهم كلهم في خلاط هكا كهربائي، ونجي نطحنهم يعني يكونوا لحد ما يبقوا تقريبا سائل. نسخن اللوز المطحون يعني بضع دقائق منه، فقط الزيوت اللي في اللوز تخرج وتندمج مع الخليط الاول، مش الغايه مش لتحمير اللوز او الخليط. بعد طحنه ونضيف ليه اللوز، نحط قطرات من عطر اللوز الخالص يعني اللي يكون مر، ونخلط مرة جديدة. أو الخليط اللي لازم نحصل عليه هو طبيعي يكون يعني معسل شوية، مثلا مثل التمر يلصق شوية ولكن ما يلصقش يعني بكثرة. حطيت له ورق الأزيم في الطبق تاعي. لو ما عندكمش ورق الأزيم ممكن تفرشوا طبقة جوز هند. هو يعني الغاية من هذه الورقة يعني لما ناخد الحبة في الإيد ما تلصقش في الإيد، يعني غاية يعني هي الغاية دي الوحيدة لوضع ورق الأزيم. فممكن تستبدلوه بطبقة من جوز الهند أو ورقة من ورق الزبدة، ولكن لما تاخدوا الحبة يعني تشيلوه وتاكلوا، بس المتعة انه ما يكونش يلصق يعني في الايد. يلا نحطوه في الطبق. جد رائعة في رمضان، القيمة الغذائية تاعها عالية ما شاء الله من اللوز. فيها شوية الفواكه المعسلة، معمولة في البيت الفواكه المعسلة يعني مش مشترية من برا، وفيها إضافات ومواد حافظة وإلى آخره. طبعا نبطوا كل مرة لو لصقت معاكم حطوا الملعقة في شوية ماء مش كتير غير باش ما تلصقش معاكم، و... ونحاول نخلو 1 سنتيمتر 1 مليمتر للطلاء. هاي وصفة الكاليسون يا سيدتي. عندك في المطبخ يكون عندك ضياف عزاز عليك، وغير من غير ضياف ولا لأولادك والعائلة تاعتك ولزوجك، يعني هي حلوى راقية فرنسية. يعني تخيلوا السعر تاعها الكيلو 50 أورو، من 50 أورو يعني ما فوق. الحجم تاعها بيكون نصف الحبة هذه، يعني تاكل 2 3 4 من غير ما تحسي بنفسك. فأنا عملتهم بهذا الشكل شوية كبير، يعني حبة مع كاس تاي، كوباية شاي، غذائية فيها عالية، وكمان حلوى راقية. وثالثا المقادير سهلة جدا، يعني 200 جرام قشور الكنتالوب أو البطيخ معسلة، 50 غرام قشور البرتقال معسلة، 200 غرام لوز. يعني المكونات جد سهلة وبسيطة ومش مكلفة، وبالعكس تكون صناعتي حلوة جد راقية. ومن بعد نجو نحطوا عليها طلاء. خلاص العجينة تاعنا ارتاحت معانا شوية، حطيتها على شبكة وفي طبق يعني بلا تحتها طبق عشان ناخد السكر اللي غادي ينزل. وجدت الطلاء هذا راه عملت لكم الوصفة، نخلي لكم ان شاء الله رابط في صندوق الوصف، في تحضيرات العيد تاع السنة اللي فاتت 2016، وكنت شارحة به بالجزائري وبالشرقي، يعني الناس اللي ما بيتكلموش جزائري هيفهموني والناس الجزائرية هتفهمني برضو. بس نعيد المقادير بسرعة، يعني واحدة بياض بيض، وواحدة عصير ليمون، وسكر بودرة من غير مقياس، يعني على حسب يعني كبر البياض البيض ما ظهر. وخلاص الطلاق تاعنا جاهز معانا. علاش قلت لكم حطوا في هذا القالب؟ علشان هيسهل لكم الطلاق، والا كان لازم تطلوا حبه بحبه. نحطوه على شبكه، وغادي الفائض منه كله نستعملوه مره جديده، يعني مش غادي نبدروا الطلاق. ونجو نوحدوها على كل السطح.
خرجوا الفائض منه. خلاص سوف نتركه يعني كل الطبقة هذه السكر تنشف جيدا، ومن بعد نوريه لكم في طبق التقديم. خلاص الجلاساج الطلات تاعنا نشف، مش عارف كان غادي يبان لكم يلمع، معرفش يبان في الفيديو. دروك نقلعهم يعني نخرجهم من القالب ونحطهم في طبق التقديم. خلاص الكاليسون جاهز معانا. لازم تخلوا الطلاء الابيض دا ينشف على الاقل 6 ساعات. انا ساعتين وخرجته لكم من القالب باش تشوفوه، بس انتو خلوه يعني ممكن تخلوه ليله كامله. هو الشكل مغذي وشكله حلو اقتصادي كتحلية لشهر رمضان ان شاء الله السهرة. وانتظروا الفيديو القادم ان شاء الله، هيكون على عجينة الزلابية تاع البوق او اللي هو السيجار عندنا في الجزائر. غادي نوريلكم الطريقة كيفاش تجمدوه وهو لسه اخضر قبل القليان، باش كل يوم تخرجوا شوية ولا كل يومين ولا كل 3 ايام على يعني على حسب ما راكم باغيين، باش يكون عندكم سيجار جديد مقلي يقرمش مع